واحد القضية، قال لك ان الانسان الفقير كيفهم في كل شيء، كيفهم في كاع الدومينات، كيفهم في كاع المجالات. وراه بصح الا حللنا شوية وتعمقنا شوية في هذه القضية هذه، راه بصح كاينه. الانسان الفقير كيفهم في كره، كيفهم في l'économie، كيفهم في الدين، كيفهم في السياسه، كيفهم في اي domaine جبتيه معاه راه يناقشوا معاك. داكشي علاش كتلقى دابا في القهاوي مثلا، الوقيته اللي تيكون شي ماتش، كتلقى كلشي كيحلل، لدرجة انه تقدر تلقى شي واحد مثلا تيسب في الحكم ولا تيقول ليه لا راه كاين خطا ولا علاش كذا وهذا. حكم اللي تلقى expérience ديال 20 سنه، 15 سنة ديال l'expérience في التحكيم، وقاري على التحكيم ودبلومات والروينه الكحله، كيجي واحد اللي ما عارفش ادنى وابسط الحوايج في كره القدم ما عارفهمش، كيبدا يسب ويعاير في الحكم وتيقول لي لا راه خطا كاين ولا راه تسلل كاين ولا ما كاينش، فهمتيني؟ la même chose الا هضرنا او لا مشينا للسياسه، كتلقى الناس دابا كيناقشوا في السياسه، كل واحد كيعطي الراي ديالو ويدافع عليه بقوة وبشراسه، وهنا وهادي وهذا وكذا. جبد معاه الدين راه تيعرف في الدين، يعطيك عاوتاني يبدا تيناقش معاك في الدين ويحلال ويشرح وكذا. يعني كيفهم في جميع المجالات وفي جميع الدومينات كيفهم فيهم. وهذه الصفة من صفات الانسان الفقير، هو اللي كيفهم في جميع، ماشي كيفهم وانما يدعي الفهم، يدعي انه راه كيفهم في كل شيء. par contre واحد الانسان اللي كتلقاه الناس اللي لاباس عليهم، يعني wealthy people، راه الا فتي ليهم واحد ال domaine اللي هما متخصصين فيه تيقول لك لا ما عرفتش هذه، ما عنديش عليها شي معلومه، ولا هذا ال domaine هذا انا ما كنعرفش فيه، ولا ما عنديش عليه شي معلومه، ولا خارج على التخصص ديالي. ما عمرك تسمع من شي انسان فقير يقول لك انا ما كنعرفش هادي ولا راه هذا خارج على التخصص ديالي. كيعرف كلشي وما كيعرف حتى حاجه. تفهمنا؟ اذا هذه صفة من الصفات ديال الانسان الفقير الحقير، هو راه تيفهم في كلشي وتيعرف كلشي ويناقش معاك كلشي ويشرح لك كلشي، وهو راه ما فهم حتى وزه. حاول ما يكونش فيك هاد الصفة، ما تكونش فيك هاد الصفة هادي، لان هذه الصفة ديال الانسان اللي فقير. تخصص في واحد الحاجة، كتفهم في واحد الحاجة وفقط، ما كتعرفش راه ما كتعرفش. الدين بعيد عليك الدين، قول ما عرفتش. الاقتصاد ما عندك عليه حتى شي فكره، ما قول ما عرفتش. بينك وبينه غير الخير والاحسان، قول ما كنعرفش. السياسة انت راه غير انسان اللي عاجبك، تعجبك البارسا ولا الريال ولا je sais pas، انت ما ماشي تخصص كره القدم انت، ولا مدرب ولا حكم ولا باش تناقش وتحلل وتشرح. تفهمنا؟ donc هذه واحد الصفة اللي كيتميزوا بها الناس الفقراء، وحاول ما تكونش منهم. peace out.